ويا أهلا وسهلا بكل اللي بيسمعونا في أي وقت وكل مكان. معاكم ياسمين غبارة وحلقة جديدة من حلقات سكة قراية بلس. حلقة النهاردة هي عن كتاب مختلف تماما من كتب السير الذاتية، كتاب فيه نوع من التوثيق لأشخاص والتطورات ومحطات مهمة في تاريخ مصر، وده من وقت بداية الاحتلال الإنجليزي لحد ثورة 1952. في الفترة الزمنية دي الكتاب بيحكي حدوتة متخصصة ومختلفة عن كل حاجة قريتها قبل كده من حيث الموضوع وكمان طريقة الحكي. الكتاب اسمه 7 خواجات، سير رواد الصناعة الأجانب في مصر. الكتاب بيحكي عن سنين أواخر القرن 19 والنص الأول من القرن العشرين، وده الوقت اللي الأجانب دخلوا مصر فيه بجنسيات مختلفة بشكل كبير، وهو برضو الوقت اللي بدأ فيه تاريخ الصناعة الحديثة في مصر يتكتب. 7 خواجات كتاب إصدار الدار المصرية اللبنانية للكاتب والباحث التاريخي مصطفى عبيد. والحقيقة إن الكتاب اللي بيبحثوا في التاريخ ويطلعوا درر ومعلومات ووقائع ومراحل تاريخية ينسجوها مع بعضها بروح الحكاية ويقدموها للقارئ، دول مش كتاب، دول جواهرجية بيعملوا إنتاج عظيم جدا يجمع بين المتعة والفايدة والامتداد. إنك تعرف تاريخ سبقك وانت عايش في زمن تاني، ده بيعمل لك كقارئ نوع من الامتداد والاتساع، بتحس بالانتماء للتاريخ وللحياة الأوسع، أوسع كتير من الدايرة الصغيرة اللي احنا عايشين فيها. في الكتاب ده بنسافر في الزمن لوقت مصر فيه كانت مختلفة تماما، وقت بدأت فيه الصناعة الحديثة والعمران واتبنت المصانع بشكل جديد. طب ايه الدافع اللي ممكن يخلي كاتب يبحث ويقدم جانب خاص من تاريخ الصناعة في مصر؟ اشمعنى الحتة دي من التاريخ يعني؟ هنلاقي ان الدافع زي ما قال الكاتب في مقدمة الكتاب: كثيرا من الإنجازات الحضارية تحولت إلى إخفاقات على أيدي مزوري التاريخ والراصدين بغل والمتابعين بتحيز، ومع تغير الأنظمة وتعاقب رجال السلطة صارت كثير من الحقائق مشوهة، وصار التنقيب والبحث وإعادة القراءة فريضة واجبة على كل باحث لديه ضمير حي. الكاتب مصطفى عبيد لاحظ أن معظم الكتابات اللي تناولت دخول رؤوس الأموال الأجنبية في مصر في السنين اللي قبل ثورة 1952 تناولتها بهجوم وتركيز على المساوئ من غير ما تذكر مميزات أو حسنات لاستفادة مصر كبلد من الفترة دي. وبيشير الكاتب إلى أن الأجانب في الفترة المعني بها الكتاب كان ليهم السبق في دخول العمران والمدنية والصناعة في مصر، لأن وقتها بدأ يبقى فيه مصانع بآلات حديثة، وتم تدريب وتشغيل كمية ضخمة من العمالة المصرية. دخلت كمان فكرة العمل الجماعي في المصانع، وحصلت ثورة صناعية كبيرة في البلد. يمكن اللي خلى التاريخ ما يذكرش المرحلة دي وإنجازاتها أو ما يتكلمش عنها بإيجابياتها هي الحالة الوجدانية والتعبئة اللي حصلت ضد الوجود الأجنبي في مصر بعد ثورة 1952. طبعا إجراءات التأميم اللي حصلت بعد كده اللي أخذت رؤوس الأموال الأجنبية وجعلتها أملاك عامة، أو زي ما وصف الكاتب: تحول كل رأس مال أجنبي إلى شيطان مستغل. اتغيرت صورة المشروعات دي، وبعد ما كانت مشروعات هدفها الربح وتساهم في التنمية، أصبحت بعد الثورة بيتم النظر إليها على إنها مشروعات استغلال ونهب وسرقة واستعمار. والصورة دي خلت الباحثين يبعدوا تماما عن دراسة وبحث مميزات وعظمة الإنجازات اللي حصلت في تاريخ الصناعة المصرية في الفترة الزمنية دي، وبالتبعية ده خلى عملية البحث مش سهلة أبدا على الكاتب، لأن الموجود عن الفترة دي قليل، وإن وجد فأغلبه سلبي. أنا متخيلة أن الموضوع كان صعب عشان الكاتب يوصل لصفحات بتقدم رحلة 7 خواجات جم مصر وأسسوا مجموعة من أهم الصناعات زي لينوس جاش، وهو من أكتر المستثمرين الأجانب اللي عاشوا في مصر، عاش فيها حوالي 50 سنة تحديدا في الإسكندرية. وطول المدة اللي قضاها في مصر خلته شبه المصريين في شخصيته وفي لغته، لأنه أتقن اللغة العربية رغم أنه هو سويسري، وكان أول شخص يؤسس لصناعة متكاملة في الغزل والنسيج في مصر. هو أول واحد عمل تكامل بين صناعات الغزل والنسيج زي التطريز، الصباغة، كل ما يتعلق بالنسج. ومن بعده انطلقت مشاريع كتير تعمل مؤسسات متكاملة زيه بالظبط في صناعة النسيج. لينوس جاش كان عنده أسلوب خاص في الإدارة، أسلوب الوان مان شو، بيتحكم في كل خطوات سير العمل بشكل مباشر وبيتابع كل حاجة بنفسه. ويعلق الكاتب ويقول إن النوع ده من الإدارة رغم عيوبه إلا إنه كان مفيد في الوقت ده، لأنها كانت فترة أزمات وحروب وصناعات كتير اتأثرت وخسرت في الفترة دي، على عكس صناعة الغزل والنسيج اللي صمدت وحققت نجاحات. وده ما كانش بسبب فكرة تدخله الكامل في الإدارة بس، كمان الكاتب ذكر إن لينوس جاش كان بيضع تصورات لكل المشاكل اللي ممكن حصولها مستقبلا، وكان بيحط للمشاكل المتوقعة دي
حلول وخطط. طريقة إدارته الناجحة خلت شركات منافسة في الوقت ده تتبع الطريقة نفسها وتقلدها، وأصبحت مدرسته في إدارة العمل ومتابعة الجديد في الصناعة وتدريب العمال هي المدرسة المتبعة من أي حد يدخل صناعة الغزل والنسيج. ومش معنى إن الكتاب معني بالصناعة في مصر في فترة زمنية معينة إن مصر ما كانش فيها صناعة قبل كده أو ما كانش فيها خواجات. الكاتب رغم اهتمامه بالفترة الزمنية دي بالتحديد وتركيزه عليها، إلا إنه كمان بيضفر الفترة المعني بيها دي بما قبلها. وأثناء حديثه عن السويسري لينوس جاش ودوره الرائد في صناعة النسيج في مصر، بيربط بين ده وبين التواجد السويسري في مصر بصفة عامة على مر التاريخ، ويذكر واحد من أوائل السويسريين اللي زاروا مصر وكتبوا عنها سنة 1613، وإزاي إن في أيام حكم محمد علي لما اهتم بزراعة القطن المصري فتح الباب قدام الأجانب إنهم ييجوا ويستثمروا في مصر، وده لفت نظر الشركات السويسرية اللي بتشتغل في الأقطان. وفي سنة 1837 وصل عدد مصانع الغزل في مصر ل 29 مصنع. فالكاتب صحيح بيبدأ كل فصل بالفترة المعني بيها بحثه، لكن بعدها بيجيب لك ما قبل وما بعد، وفي كل مرة بينتهي سرده عند نفس النقطة، ثورة 1952، ويحكي كل صناعة تعاملت مع الثورة دي إزاي، وإزاي إن تراجع وجود الصناعات دي في مصر تم بالتدريج مش من أول ما قامت الثورة. بالعكس، في الأول كان في نوع من التطمين من قبل حكومة الثورة لرؤوس الأموال الأجنبية. وفي سنة 1952 رئيس مجلس قيادة الثورة زار مقر اتحاد الصناعات المصرية اللي لينوس جاش كان من المسؤولين وقتها عن الاتحاد، واستقبل بنفسه رجال الثورة. وكان الهدف من الزيارة زي ما نشرت الصحف وقتها هو تطمين رجال المال والأعمال في مصر. وفعلا في السنة اللي بعدها صدرت قوانين لتنظيم رؤوس الأموال الأجنبية. لكن على سنة 1954 الموقف اختلف تماما، وده لما تم جلاء آخر جندي بريطاني من مصر. بدأ وقتها يبقى فيه عداء سياسي بين مصر من جهة وفرنسا وإنجلترا من جهة أخرى، والعداء السياسي زي ما وصف الكاتب تحول إلى عداء اقتصادي. ومن نتائج الحرب الاقتصادية بين الجهتين كان القرار بتأميم ومصادرة جميع الممتلكات الخاصة بفرنسا وبريطانيا في مصر. وبدأت الشركات الأجنبية واحدة ورا التانية تقريبا من سنة 57 لحد 61 تدخل في حيازة الدولة المصرية، ودي المحطة اللي بتقف عندها سير معظم الشخصيات اللي اتكلم عنها الكتاب ومشوارهم المهم والمؤسس في الصناعة في مصر. ولينوس جاش يمكن دوره في الصناعة المصرية انتهى عند التاريخ ده، وهو توفى سنة 1961 واتدفن في مدينة الإسكندرية، لكنه ساب أسرته في الإسكندرية عايشين، فضل جزء كبير منهم عايش هناك، زي ابنه روبرت اللي كان بيكتب ويتكلم عربي بطلاقة وعايش في الإسكندرية لحد وفاته سنة 2011. وزي ما الكتاب تناول سير الخواجات من بلاد أجنبية مختلفة زي سويسرا وإنجلترا، كمان فرد مساحة كبيرة للتحدث عن الشوام ودورهم في الصناعة في مصر، وده كان في الفصل الخاص بصناعة المربى لما حكى الكاتب عن واحد من ال7 خواجات القادم من بلاد الشام، وهو الكونت ديزغيب. كونت ديزغيب أنشأ مصنع للمربى في سنة 1901، وهو اللي لفت نظر أصحاب المال للصناعة دي. وياخد الكاتب موضوع وجود الشوام في مصر بشكل عام قبل ما يدخل في تفاصيل صناعة المربى، ويحكي إزاي إن الشوام هو تعبير أطلقه المصريين على كل من جاء إلى مصر من بلاد الشام، سواء فلسطين، لبنان، سوريا أو حتى الأردن. وإن في النص الثاني من القرن ال19 بدأت الهجرات تزيد من بلاد الشام لمصر نتيجة إن بلادهم كانت مقفولة وهامش الحرية فيها بسيط، فما كانوش عارفين يعيشوا ويشتغلوا ويحققوا طموحهم في التجارة والصناعة. وفي الفترة دي انتقل كتير من الشوام لمصر واندمجوا بشكل كبير في المجتمع المصري، وقدروا يمارسوا حتى نشاطهم الفكري والثقافي، أسسوا صحف ومجلات، شاركوا في حركة الترجمة. وهنا بفتكر إن توفيق الحكيم كان أشار في كتاب سيرته الذاتية إن من أكتر الكتب المترجمة اللي كان بيحب يقراها هي الكتب اللي كان بيترجمها الشوام، لأن لغتهم كانت جميلة جدا في الترجمة. فالشوام كانوا مندمجين في المجتمع على كل المستويات، ثقافة، تجارة، صناعة. ورغم إن الكاتب بيشير إلى وجود الشوام في مصر في فصل صناعة المربى بالتحديد، لكنه برضه حكى إزاي إنهم اشتركوا ونجحوا في أنشطة تجارية وصناعية تانية، زي محلات صدناوي. الأخوين صدناوي نجحوا جدا واسمهم كان معروف لحد وقت قريب، أنشأوا محلات ضخمة ومهمة في محافظات كتير في مصر، ودول كانوا من الشوام. وذكر أسماء تانية ونماذج ناجحة في كل المجالات، زي حبيب السكاكيني اللي اشتهر في المقاولات وكان عنده ثروة كبيرة وأراضي واسعة، وأنشأ مباني معروفة في مصر زي دار الأوبرا، في اسم حي كامل في القاهرة باسمه، حي السكاكيني. أما لما يرجعنا الكاتب لصناعة المربى بقى، فنلاقي اسم الكونت ديزغيب، أتمنى أكون بقول الاسم صح،
اللي عمل مصنع المربى ده، اللي هو أول مصنع في مصر، كان بينتج مش بس مربى، كان بينتج مربى وملبن وشربات. فتحت من بعده مصانع كتير في نفس النشاط زي جروبي وتسيبس وإويدر. وكان مصنع الكونت دزغيب بيستهلك كمية ضخمة من الفواكه والزهور عشان يصنع المربات والشربات. وكانت الأرض اللي بيزرع فيها الفاكهة جنب المصنع. كان بيبيع المربى نوعين، مهروسة أو بقطع فاكهة غير مهروسة. وفضل المصنع ده على أعلى مستوى في الإنتاج لمدة 20 سنة. ولما توفى الكونت دزغيب، الورثة للأسف باعوا المصنع. لكن القصة ما انتهتش هنا، لأن الكونت دزغيب كان له قصة موازية في البناء والعمارة. اسمه ارتبط بقصور كبيرة بناها في مصر. كان له قصر في الإسكندرية مبني بشكل مميز، كان قصر مشهور وعلى بابه كده لوحة رخام كبيرة عليها أول حرفين من اسمه. كان له كمان قصر تاني في القاهرة في شارع قصر النيل، كان مقر المتحف الفن الحديث لسنين طويلة لحد ما قامت ثورة 52 واتعمل متحف جديد، والقصر ده للأسف تم هدمه. لما باجي أفكر في موضوع الكتاب بقول إن يمكن وقتها أو بعدها بسنين كان صعب إن حد يتأمل أو يسرد إنجازات الشخصيات دي، لأنهم أثروا وصنعوا في زمن أطلق عليه بعد كده العصر البائد، وارتبطت إنجازاتهم بفكرة الاحتلال والاستعمار اللي عانى منه الشعب المصري. لكن الزمن دايما منصف، لما بيعدي وقت طويل بتبتدي التجارب المنورة تبان، وبنبتدي نتأمل الأمور من زوايا مختلفة، ويدي التاريخ لصاحب الجهد الحقيقي حقه من التقدير. ويمكن ده اللي بيحاول الكاتب يحققه، زي ما وصف وعبر عن تجربته البديعة في كتاب 7 خواجات وقال: هي محاولة التجديف بمركب البحث ضد التيار رغبة في إنصاف بشر. هي محاولة ربما هي الأولى لرد الاعتبار للرأسمالية الأجنبية من خلال سرد سير 7 رجال كانت لهم الريادة والسبق في تنظيم الصناعة المصرية ووضعها على طريق المدنية والتقدم. وبكده مستمعينا نكون وصلنا لآخر كلامنا عن كتاب 7 خواجات للكاتب مصطفى عبيد، كتاب تستمتع فيه بلغة بديعة وحكايات تشدك وتاريخ لا نعلم عنه شيئا. كانت معاكم ياسمين غبارة، أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ونتقابل على خير الحلقة الجاية في سكة قراية بلس.